أنا إنسان راضي بوضعي، إنسان من غير إيدين ومن غير رجلين، هذه خلقة ربنا سبحانه وتعالى، وأنا إنسان مبسوط وعايش حياتي بالطول وبالعرض. أنا انولدت هيك، يعني ربنا سبحانه وتعالى خلقني هيك، الإعاقة ما كانتش عائق إلي أو حاجز إلي لأني أكمل وأستمر وأتقدم في حياتي. تعمل لي الحروف عن طريق النقاط، يعني ترسم الحرف عن طريق النقاط وأنا اللي هو أعيد وراها. بحس حالي إن أنا أنجزت وتقدمت كتير أكتر من الناس اللي هو الأصحاء اللي لهم إيدين واللي لهم رجلين. قدمت لوحدة لما بتقول أنا بنتي أجالها مهندسين وأجالها دكاترة وأجالها واحد كامل مكمل، يعني فهمت من معنى كلامها إني أنا ناقص. يوسف اليوم نموذج للتحدي الكبير الذي يثبت للمجتمع العالمي والدولي أنه بإمكان يوسف بدون أطراف يمارس رياضة الكاراتيه. الكلمات اللي أنا سمعتها يي حرام ملوش إيدين ملوش رجلين، من هالكلام هذا يعني، فأنا كنت يعني أبكي. مرحبا أصدقائي. في شق كبير من القناة تبعتي بدافع فيها عن الأشخاص ذوي الإعاقة وبحكي مشاكلهم، لكن في جزء برضه ثاني بحكي عن اللي هو فلوقات حياتي، إيش بقدم، بعطي للناس، بدفع اللي هو الناس للأمل للتفاؤل. أمنيتي إن أنا أعيش في دولة ترعى الاشخاص ذوي الاعاقه وبتهتم فيهم وما بتعتبر الاشخاص ذوي الاعاقه اللي هو عبء عليها.